درك نستناو في الاستاذ تاعنا يعيطنا باش ندخلوا la classe. انا وين نسكن درك في centre-ville، ما نقولوش par exemple الصباع تاع اليد ولا ما نقولوش، ما نقولوا صباع. هما عندهم ليك يقولوا بنونه. انا ما عرفتش معناتها بنونه. واقفين دايرين صف نستناو في الاستاذ تاعنا يعيطنا باش ندخلوا la classe. وانا ملي كنت صغير ك sensible حنين كما، المهم ما على باليش هكا وخلاص. نستناو في الاستاذ تاعنا يعيطنا باش ندخلوا. كانت تقرا معنا واحد الطفلة فقيرة فقيرة بزاف. الطفلة هذيك فقيرة فقيرة، سما فقيرة صح. ال cartable مخيط، الطابليه تاعها مخيط، قشها مخيط. لا علينا، يضحكوا التلاميذ تاع اللي قراو معايا، قاعدين يضحكوا عليها ويقولوا البنونه البنونه، بنونتك تبان، بنونتك تبان، بنونتك تبان. وانا ما je ne sais pas qu'est-ce que ça veut dire بنونه. لا علينا، داروا ليا قالوا لي قول الطفلة هذيك اللي قالوا لي، قلت لهم يضحكوا، قالوا لي روح روح ليها وقولوا لها، قول لها بنونتك تبان. comme je suis صغير انا عادي، رحت لها قلت لها سمعتي بنونتك تبان. فلقيت الطفلة هذيك بالبكا، بكات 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 بكات. دخلت la classe وبقات تبكي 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 تبكي. ومن سقسيتهم انا قلت لهم شو البنونه؟ والله غير دوك تقولوا لي. et finalement طلع صباطها مقطع وصباحها يبان. ما نساش احساس هذاك، ما نساش نهار ديك الطفلة ديك عقبت حصة بكل وهي تبكي من الفقر، انها فقيرة مسكينه، باباها مش قادر يشيلها صباط. تقولوا لي ولاد صغار. ايه انا.